اللي بدمر الشباب والشابات أوهام الحب الرومانسي. حب الأفلاطوني هذا الرومانسي. شو الحب الرومانسي هذا؟ حب رومانسي، حب بصراحة فيه شغف، فيه بيشن، وشغف غرزي أكثر شيء بصراحة، شغف غرزي. تواصل الجثماني يمليه ويحفزه ويحركه، لكن دون إيش؟ دون قرار ودون رغبة في الالتزام. فيش التزامات حقيقية. الحب الناضج اللي بدنا إياه إحنا لأولادنا وبناتنا حب مش رومانسي، حب ملتزم. قال ممكن إن احنا نجعل المعيار إذا أتاكم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه. مش ممكن، هذا المطلوب يكون هذا المعيار الأساسي في اختيار الزوج. أنا عندي بنت، عندي أخت، عندي كذا، المعيار الأساسي أن يكون الشخص المتقدم لخطبتها مرضيا في خلقه ومرضيا في دينه. الأشياء الأخرى بلا شك لها اعتبار، مش هنقول ما لهاش اعتبار، بس هذا المعيار الرئيس. يعني مثلا إذا كانت هذه الفتاة لم تعجب بشخصية هذا الإنسان المتقدم أو الخاطب المادية، لم تعجب به حين رأته هيك، مع أنه لا يعاب في دينه ولا يعاب في أخلاقه، لكن لم تحب هذا النمط من الشخصيات. شخصيته هيك كله على بعضه هيك قالب، يعني ما ارتحتش له. طبعا هذا هو اعتباره. المعيار الأساسي أنه من ترضون خلقه ودينه صحيح، هذا كمعيار أساسي، أحسن معيار. بمعنى أنك أنت إذا جعلت المعيار إذا أتاكم من ترضون جماله وماله، أي والله حتدفع يعني زي ما يقول حتشرب من كيعانك، والله غير تبكي الدم. أنت زوجته وأنت زوجتيه عشانه حلو وطويل ومهذب وقسيم ووسيم وفلوس، حتشوفي يطلع لك شخصية نرجسية. هذا يورجيك الويل، شخصية هستيرية، يورجيك نجوم الظهر كما يقال. بتستاهل. هذا المعيار والله صحيح. ونفس الشيء كمان تزوجتها عشان جمالها، بس عشانها حلوة. طب بحث عنها، عن أسرتها، عن أمها، عن جدتها. وعلى فكرة مش بس اقلب القدرة على أمها بتطلع البنت لأمها، واقلب الولد على بوزه بيطلع لأبوه، ما في نفس الشيء. كما البنات يعني في المطلق طبعا، مش في كل حالة، بس هذه القاعدة فعلا. لأنه حتى بلغة علم النفس اسمه التوحد، identification، يعني التماهي. البنت الصغيرة تتماهى بأمها، والولد الذكر الصغير يتماهى بأبيه. فكما البنت صورة من أمها، الولد صورة من أبيه. فعشان لما تزوج أنت انظر إلى الأصل. جاي يطلب منك بعدين أخي قال شيء جميل جدا. قال هو بيشوف أنه قد يكون سبب الطلاق من أسباب الطلاق، ما فيش حاجة من أسباب الطلاق، من أسباب الطلاق أنه الزواج في الأصل ما قامش على حب. 100%. أنا أبصم معاك بال20 مش بال10، 100%. وهذا يذكره علماء الاجتماع وعلماء النفس، وبقولوا لدرجة موضوع الطلاق، بقولوا كثير نسبيا طبعا من حالات الطلاق إنما تكون وتنجر عن حقيقة أن الزواج تم باستعجال، لم يتم باختيار حقيقي أملته قناعات مدروسة، أملته مشاعر واضحة أبدا، إنما لضرورات أخرى. إنه العمر بتقدم، كبرت، خلصت الماجستير، صار عمري 27 سنة، لا متى حتزوج؟ أنا كمان كبنت كبرت، صرت 24 سنة، بابور بفوتني القطار، يخرب بيت القطار بفوت كثير هذا. عجل، يلا لبسها في أي واحد، خلاص اسكت بلاش تبوري تعنسي. تأخذ مسكينة واحد مش هو البداية، وهو نفس الشيء أي وحدة عشان القطار. قلت لك يخرب بيت القطارات هذه، تعرف نفس القطارات هذه. اثنين عشان الإلحاح الجنسي، خاصة مجتمعات اليوم. مش هقول لك مجتمعات غربية، انسى الغرب كالشرق اليوم. ما حد يقول لي الغرب كالشرق. في ظل النت والسفالة العالمية هذه أصبح الغرب كالشرق، بل الشرق أشقى من الغرب في هذا الباب، صح ولا لا؟ صار في إلحاح رهيب للعامل الغرزي، للعامل الجنسي على الشباب بالذات، وأقل من هذا بكثير طبعا النساء علميا أو البنات يعني. فالإلحاح هذا بيستعجل كمان، وأي حاجة ومشي حالك، لا غلط. أو لدواعي اجتماعية، لأنه مش قادر يعمل بيت،
لازم ينضم إليه الطرف الثاني. عشان إيه؟ ماهيتها هي وماهيته هو، يعني مرتبها مرتبه، نقدر نعمل بيت ونتزوج ونجيب أولاد. فبتزوج واحدة فقط إن عندها شهادة وعندها إيه؟ عمل. مش مقتنع بها كثير، مش مشكلة، مش أصلها أفصلها كذا على السريع. كل هذا غلط. كل الزيجات اللي بتبدأ بمثل إيه؟ هذه إيه؟ الخيارات البتراء مرشحة أكثر من غيرها إنها تنتهي بإخفاق وبفشل، بخلاف الزواج اللي بيكون إيه؟ عن قناعة حقيقية ومدروسة. لذلك أنا بقول فترة الخطبة لا ينبغي أن تكون قصيرة خاطفة، كما لا ينبغي أن تتمادى جدا. مش خطبة 6 سنين و7 سنين، كلام فارغ هذا. لكن بصراحة 2 و3 سنوات برضو معقول. 2 3 سنوات خطبة بالشروط الشرعية، وتطلع معاه ويطلع معاها مع طرف ثالث من غير خلوة، وحتى لو طلعوا لحالهم بس من غير خلوة في المجتمع عادي. ضروري ومهم جدا جدا. تقترب منه يقترب منها، تعرف تفكيره. لأنه على فكرة التمثيل كالكذب، حبله قصير ولا ذاكرة له. يعني حيمثل عليها 2 3 4 5 عادي، بعد سنة الشغف بخف. ولا مش صحيح؟ ايه، تبقى الحميمية إن كان في حميمية، عاد تعلق روحاني حقيقي. وهذا الفرق بين الحب والحب الرومانسي اللي بدمر الشباب والشابات. أوهام الحب الرومانسي، حب الأفلاطوني، هذا الرومانسي. شو الحب الرومانسي هذا؟ حب رومانسي حب صراحة فيه شغف، فيه بيشن، وشغف غرزي أكثر شيء بصراحة، شغف غرزي. تواصل الجثماني يمليه ويحفزه ويحركه، لكن دون إيش؟ دون قرار ودون رغبة في الالتزام. فيش التزامات حقيقية. الحب الناضج اللي بدنا إياه إحنا لأولادنا وبناتنا حب مش رومانسي، حب ملتزم، فيه شغف أهلا وسهلا، فيه حميمية حقيقية، بعد ذلك فيه نضج وفيه وعي بالمسؤوليات، فيه التزام، فيه قصة كبيرة لسه جاية. مش حكاية تزوج خلاص، لا، عالم من الالتزامات. أنا واعي بكل التزاماتي هذه ومستعد لها بإذن الله تعالى. صح ولا لا؟ أنت ما بتخش على امتحان هيك تأخذ أهبتك. والحياة الزوجية أكبر امتحان وأصعب امتحان وأطول امتحان على فكرة. وأنا بعتبر بصراحة مثل ما النجاح في الصداقات الدائمة معيار لنجاح الشخصية، أهم منه كمعيار الزواج الدائم. 21 سنة وعمل مشروع معين، وأنا كل نحتي وكل كذا إني درست وطلعت مهندس، ولا طلعت مش عارف طبيب، ولا أخذت دكتوراه مش عارف في الفلسفة، واشتغلت النهار وصار عمري 26 سنة لسه مديون، ما عنديش حاجة.